شكرا لا والله يدار من العظيم. الاولياء بيغني عيونه من الفياني بنت يا عيال. ايش رايك يا محفوظ بالاغنيه؟ عادي قصبه ذهبيه. قصبه من نوع الذهب ده. بوهنش الاربعه ولا بوهنش؟ قصبه انا ذهبيه. ذهبيه قابلها بلاستيك. وهنشيط. قابلها فيبر. انا مره غنيت اغنيه هذه في المكلا الشارع وقف كله. الباصات وقفت والعالم واو نغني في كبسنا. يعني يوم غنيت انت الشارع عقب انت واسفلت. لا يسمعون النغمات القصبة اسمعوا القصبة. يسمعون القصبات الدبدبات. يسمعون دبدبات. بعدين خلص معكم ازاي ولا شيء حقا يغني بغني. لا يوم يغني هو حتى القربيب ما عادش يبغى الشارع. ظهري بيت مع المغاني عقل. عندنا القربيب اصحاب القربيب. نفس اللون. مره يا محفوظ شفنا رحت البحر تغسل في ايام البلده. قال له غسل بعد قلت له البلد. ما بصيت. ده قديمة. قال لي يا هنود قبل هدول. قال لي متاف والخلق اربع. ولا اخذ صاحب الشعب زي فكون. يجي في الباص. قال لك موال كذب بعد. لا مو هو الكذب لا ولد عمة الكذب. عندها كذب. بقول لك مره يا مجموعه من مكلف جوا في الشهر. الساعه 11 مجموعه يا وقال لي كيلو رحت السوق اشتري حبه 14 كيلو. رحت اصلي الجمعه صلي الجمعه في 11 ودي جيت بعد الصلاه يقول لهم هذه عم هذا سكين مش انا اذبح على المسكين كده السكين تروح وسط الحبل قول بدي اشكاش وكوه وسط الحبل وسبح حزن تحت هذا الخزنان يعني عشان مسكين في حد معصوب انا ماشي فيه ما تقول كده انت كده كده لا صدق. شكرا. تبي عبد الله انت المفروض لما نقول لك عبد الله مسيل مادو. طيب انت محفوظ يا اختي يوم الحامي دائما يعني وقت كيكه. يوم الحامي تعود دائما نعطيهم عاد الفقرات اللي جايه عاد معنا فقره. لا دحين عن حيين كذا حيين عن لا رحنا بعدين بنقول ما بنقول الدحين على فقره وبعدين بنطلع بالمسرحيه. مرة نقول لكم طاعتي الله يعزكم راحة الحمام. قال له شو تحصل حبام بلاط الحمام كلها بلاط. قال له تحصل افتح الباب حق الحمام اخذه في الصالة قرب عن الباب يا وداعي لا شو الباب المستشفى شو اللون لقد له اشعه هناك الدكتور عطان قال يا عبد الله حتى قال له سير قلت له دكتور قال راح فين الحوض قلت له يا دكتور بصيت الحوض همشي الدرنش كلها 2011 عاد هذا واحد دحين كلها كلها 2011 عاد 2012 عاد محتاج 16 شهر تدخل 2012 شهر 3 يبدا شهر 2012 شهر 3 يبدا شهر 12 ده شهر واحد. لا واحد هلا عندكم واحد عندنا شهر 2 وهو شهر لا وانتم من وين؟ احنا نغني اكيد ساحل العاي. نقطة يا حوض واحد ما نقدر على العراش. احنا معنا دافر يعني لكننا بنقدر نحاول. حاول يجيك حق الكذاب الهلاس ولا ما يبدو. يا واحد هلاس قلت له يكذب على اصحابك ما كوكدي. يقول لهم ناد رحت وصلت رحت قالت لي غوصه وقمت في الهند ومن الناس ما ادري. المهم رجال يشوت على اصحابه كذب. امان يوم من الايام قال لهم بروح بعتمر. قالوا اكيد الرجال ده بيعتمر هناك وربك ان شاء الله بيهدي. المهم راح رجال اعتمر بعد العمره يجي قالوا اكيد الرجال تابع اعتقد انه بيكذب. سالوه سالم بقول لك شفت ابو لهب؟ قال نعم والله. صدق انه قاعد في سياره منك مكتوب فيها حكومه قريش. هي بس هي عدها له عاد وقوى نفسه. المهم الرجال استمر في كذبه تكع كذب. بعد فتره قال لهم بروح بحي قالوا بس الحي بتيبه مضمون اكيد هناك ربك بيغفر له بيقابل الصالحين والناس والعلماء والمحاضرات بيبطل. من الحج الرجال ده ما عادش قالوا بس بطل
لا قال ناقص انكشوا. اسالم بقول لك شفت زمزم؟ قال نعم رجال طويل سكسوكه سبحه وشال. قال لا سماع عيب سالم واحد تعيد بتعبر علينا زمزم بير. الا بير يمكن حفروه بعد ما خريج. فاصل ونواصل معكم بعد